الخير عليكم حبايبي، كيف حالكم اليوم؟ بصراحة جا خاطري في فاصوليا بالكرشة، قلت نديرها على السريع سواء وجبة غداء أو عشاء. أول حاجة خديت طنجرة حطيت فيها شوية زيت، بعدين كنت مجهزة الكرشة، غسلتها طبعا وقطعتها مكعبات صغيرة، حطيتها في الطنجرة فوق الزيت، وطماطمة صغيرة وبصلة صغيرة وشوية ثوم. بصراحة نحب أنا أي طبيخة نديرها نحبها ني في ني، كلها مع بعضها ني في ني، يجي طعمها سمح وفايح. حطيت طبعا فلفل حمر، شوية فلفل أكحل، شوية بزار اللي هو الكركم، شوية ملح، شوية كزبر مطحون، وكشيك ونص طماطم حكية. نقلبه شوية وخليته على النار شوية لعند ما يسبك والزيت بتاعه يطلع. الصراحة الفاصوليا أكتر حاجة نحبها، سواء بالكرشة بالمفروم باللحم بالدجاج، حاجة فيها فاصوليا نحبها، بالذات لما يقعد سندوتش كي وحار. طبعا كنت مجهزة المية. نحب بصراحة كيف ما قلت لكم من قبل ان لما ندير اي اكلة نحب المية تقعد نخليها تغلي مثلا في براد في طنجرة باش نضيفها على طول، تساعد انه يطبخ بسرعة، الوكل يطيب بسرعة. طبعا كنت مجهزة الفاصوليا، سلقتها ومقطعة شوية كزبر خضر، هنضيفها طبعا في النهاية. اوكي، عندنا تعتبر طبيخة الكرشة طابت. حنضيف الفاصوليا ونعطيها تقليبة شوية ونخليها تقيس 10 دقايق. طبعا كنت قالية شوية، قليت شوية بطاطا وفلفل خضر حار، وكان في عندي شوية مخلل. نحس الفاصوليا أحلى بالخبزة خير، يعني ما يقعد معاها رز، نحس تغميس بالخبزة أحلى. في النهاية ضفت طبعا شوية الكزبر الخضر وعطيتها تقليبة بسيطة وطفيت عليها الغاز. بجد جت تهبل وفايحة وبنتها تهبل بصراحة. تحسوا اليوم ما نعرفش، ما عنديش نية ندوي واجد، مش عارفة قصيد ولا الصيف قريب يكمل ولا. الحمد لله الجو ماشي يعني. ان شاء الله حبايبي الفيديو يكون عجبكم، وان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. وان شاء الله كل فيديو ننزله يعجبكم، ونستنى في تعليقاتكم ولايكاتكم الحلوة، ونشوفكم في فيديو جديد. ومع السلامة.